اخبار كتير جدا بتربط ما بين عمر مرموش وما بين انتقاله لليفربول مع محمد صلاح، ده غير اخبار تانية بتربطهم هما الاتنين بنادي برشلونة. فايه قصة الاخبار المنتشرة دي؟ قبل اي حاجة اتمنى من حضرتك اللايك الجميل والاشتراك اللطيف علشان خاطر القناة بتاعتنا تكبر، ويلا بينا. يلا بينا. مرموش بيعرف يجيد كل مراكز الهجوم زي ما مدربينه قالوا، ولكن هو بيحب الجناح الايسر. يعني لو راح لليفربول لويس دياز كده دك. طبعا مش هكلمك على مستواه في الفتره الاخيره لان انت اكيد متابعه وعارف انه اول لاعب في العالم يسجل 3 ركلات حره في 3 مباريات متتاليه، وده رقم قياسي فريد لعمر مرموش. حاجه كمان انه هداف الدوري الالماني حاليا مع هاري كين والاكثر صناعه هناك. طب ايه الحاجات اللي ممكن يقدمها مرموش لنادي ليفربول لو اتنقل ليه؟ بالطبع الركلات الحره اللي هو مميز فيها واللي قلت لك عليها من شويه، واعتقد ان اخر واحد شفته بيسجل من ركلات حره في نادي ليفربول هو الكسندر ارنولد. فكده هيبقى عندك تنوع في الاختيار في الركلات الحره بعد كده. والحاجه الثانيه هي ضربات الجزاء واللي بيوجدها بنسبه كبيره مع فريق واللي متخصص فيها محمد صلاح نفسه في ليفربول، فبرضه هيقدم لك تنوعيه في الجزئيه دي. الحاجه الثالثه وهي شخصيته في الملعب ومدى تاثيره. احنا بنشوف لويس دياز ولكن للاسف بنشوف منه تضييع فرص على الفاضي في المباريات المهمه، عكس مرموش اللي انت هتلاقيه معاك اللي لغايه دلوقتي اثبت انه في المباريات المهمه حاسم ومهم. حتى الان زي ما انا قلت لك في اخبار بتربط محمد صلاح وبتربط مرموش بنادي برشلونه، وفي اخبار تانية وتقارير بتربط مرموش بنادي ليفربول وانه عايز ينتقل ليه. اكتب لنا رايك في الكومنتات عن الصفقه دي لو تمت لليفربول او لبرشلونه، وهنشوف ايه اللي هيحصل الايام الجايه. سلام.